السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكون اموركم كلها بخير وعلى خير. الله يسمعكم خبر الخير والله يسهل عليكم في داكشي اللي كديروا دابا. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غنهضر فيه على لا بي اس لوتوريزاسيون بروفيزوار دو سيجور. في الاول غادي نقول لكم لي دوكيومون اللي غادي تفورنيوهم اللي كيطلبوا في هاد لا بي اس، وعلاش كنديروا هاد لا بي اس، شنو هي هاد لا بي اس. وفي الاخر غادي ندير واحد كيلكو مينوت على كيفاش كتدفعوا هذاك لو دوسي ديالكم سورتو في المدينه ديال ليل. يلا نبداو على بركه الله. نبداو بلا بي اس. لا بي اس اللي هي لوتوريزاسيون بروفيزوار دو سيجور، هي واحد لوتوريزاسيون اللي كتسمح لك انك تخدم بها. هاد لوتوريزاسيون بعدا هاد لا بي اس ما كتكونش عند لي زالجيريان، كتكون غير عند بعدا عند المغاربه لي ماروكان و كيلكو بيي. اما لي زالجيريان ما كتكونش عندهم، ما عرفتش علاش، مهم ما تكونش عندهم. دونك هاد الفيديو غادي يستافدوا منه اكثر غير الناس اللي عندهم لا بي اس، اللي عندهم لو درو باش انهم يديروا هاد لوتوريزاسيون بروفيزوار دو سيجور. الوغ المده ديالها هي عام، يعني كيعطيوك ان تيتر دو سيجور اللي المده ديالو عام. الحاجه الاخرى اللي بغيت نقول لكم هي امتى كنديروا هاد لا بي اس وعلاش كنديروا هاد لا بي اس. سورتو بور لي جون اللي كيكون مثلا قراو ان ماستر وسالا ليهم لو تيتر سيجور، سالاو الماستر ديالهم، سالاو ليهم تيتر سيجور. اش غادي يديروا لا فرانس ليتا كتعطيهم واحد العام زايد باش يقلبوا فيه على خدمه ويديروا شي اكسبيريونس بروفيسيونيل في لا فرانس. مهم هادشي علاش كيديروا هما لا بي اس. هذه هي لا بي اس، يعني ملي تسالي العام ديالك ديال القرايه، ملي تسالي الماستر خاصك دير هاد لا بي اس. مهم بوغ رينوفلي لو تيتر دو سيجور كاينين دو ميثود. يا اما كاين الناس اللي كيديروا ديريكتومون لا بي اس من بعد ما كيقرب يسالي لهم لو تيتر سيجور ديالهم، وكاينين وحدين اخرين اللي كيديروا اون اوتر فورماسيون وكيقولوا غادي نقلبوا على خدمه او ميم طون وحنا دايرين هذيك لا فورماسيون غير باش نغونوفلي بها تيتر توتر لو تيتر دو سيجور. فوالا، يعني هاد لا بي اس سي اون فورم دو رينوفلمون دو تيتر سيجور، غير هو كيكون عندكم الحق باش انكم تخدموا، سواء اللي بغا سي دي دي اللي بغا سي دي اي، مهم كيكون عندكم الحق تخدموا بها. صافي، هادو هما لي بوين اللي هما نيسيسير اللي خصني نقولهم. فوالا، دابا ندوزو لي بياس اللي ضروري خاصكم ديروهم في الدوسي ديالكم باش تدفعوا لا بيس. الوغ اول بيس اللي غنبدا به هو واحد الفورمولير. هاد الفورمولير هذا كتعمروه، غتلقاوه في لا بريفكتور ديالكم حاطينو، غادي تعمروه ديال لا بيس دوموند لا بيس. سينو انايا راه غادي تمشيو لاباج فيسبوك ديالي، غادي نكون حاطاه لكم، ممكن غادي تدخلوا ليها، غادي تكليكيو عليه وغيطلع لكم بي دي اف وغادي تيليشارجيوه، غادي يكون فيه هوايه زائد لا ليست دي بيس. مهم غادي تيليشارجيوه حتى هذاك الفورمولير كتعمروه وكتامبريميوه باش انكم تحطوه مع الدوسي. فوالا، من بعد هاد الفورمولير هذا كدوزو لتاني بيس اللي هي justificatif d'état civil et de nationalité اللي هما ان باسبور. كتحطوا الباسبور ديالكم، بيان سور هذاك الباسبور ضروري انكم كديروا فوتوكوبي ديال لاباج الاولى اللي فيها المعلومات ديالكم، ومن بعد كديروا فوتوكوبي حتى لي كاشي دونطري اون فرانس. و فوالا، يعني كديروا فوتوكوبي لهذوك لي كاشي اللي كيطبعوا لكم في المطار ملي كتبغيو تدخلوا ولا تخرجوا من فرنسا. هذه اول حاجه. تاني حاجة هي l'extrait d'acte de naissance avec filiation ou une copie intégrale d'acte de naissance. كتجيبوا لهم l'extrait ديال l'acte de naissance، نسخة من عقد الازدياد ديالكم. بالنسبة للناس اللي يلاه كيجيو اول مرة، راه قلت لكم الحوايج اللي خصكم ضروري تجيبوهم معاكم، غادي نخليهم لكم الفوق. تقدروا تمشيو تضربوا عليهم طليله، هما شي حوايج اللي اساسي خصكم تجيبوهم، من بينهم هاد لاك دو نيسونس. انا كنت جبته معايا وصراحه واخا يعني قدام ليا، يعني ما بقاش فيه غير 3 موا، يعني كيقول لكم اي حاجه خصك ديريها، خاصك تعطيوها ليهم داتون دو موان دو 3 موا.
ولكن هذا صراحة واخا تعطيه ليهم شوية قديم ماشي مشكل، أنا قبله مني. فوالا هذه تاني حاجة لي comme un justificatif d'état civil et de nationalité. كي بقى لنا لو كا الاخراني هي كاين دي زيتيديون اللي هما كيكونوا ماريي او اللي عندهم دي زونفون. هادو شنو خصهم يجيبوا معاهم؟ يزيدوا لا كارت دو سيجور ديال لو كونجوان ديالهم، و تاني حاجه خصهم يديروا ليكستري داك دو مارياج او لا اكستري داك دو نيسونس دي زونفون افيك فيلياسيون. يعني هاد الحاجه الثانيه اللي هي ليكستري داك دو نيسونس او لا l'extrait d'acte de mariage هادو على حساب لا سيتوياسيون ديال الكوبل في لو مومون دو لا دوموند ديالهم، واش باقيين انصامبل، واش عندهم ولاد، واش فوالا غير مزوجين وباقي ما عندهمش ولاد. دونك هاد لي دو دوكيومون هادو كيفورنيو على حساب لا سيتوياسيون ديالهم في هذيك الساعه، يعني ملي كيبغيو يديروا لا دوموند دا بي اس. كملنا من هاد البيس الثانيه اللي هي justificatif d'état civil. غادي ندوزو للتروازيام شوز هي justificatif de domicile datant de moins de 3 mois. ما بين هاد لي justification de domicile كنعرفو ديما لا فاكتور. هاد لا فاكتور كتكون يا اما ديال الكتريسيتي او ديال الغاز، لو او تليفون فيكس او لاكسي على الانترنت، وحده من هادو، زائد الباي de location et quittance de loyer datant de moins de 3 mois ou la taxe d'habitation. يعني عندكم soit la facture ديال هذاك الشيء اللي قلت او la bail de location زائد la quittance de loyer او la taxe d'habitation. donc soit الاولى soit الثانيه زائد الكيتونس soit الثالثه. justificatif de domicile واحد اخر الا ما كانش عندكم هادشي، الا كنتم hébergés si l'hébergement à l'hôtel، الا كنتم hébergés في واحد لوطيل، يعني ساكنين في اوتيل، كتجيبوا attestation de l'hôtelier et facture du dernier mois. هذه تاني حاجه. ثالث حاجه في لو كا ملي كتكونوا ميبرجين عند شي واحد، يعني ساكنين مع شي واحد ميبرجيكم، خاصو يعطيكم لاتيستاسيون دو ليبرجمون داتي اي سيني، ويعطيكم كوبي دو سا كارت ديدونتيتي او دو سا كارت دو سيجور اي اكت دو بروبريتي. يعني هو خاصو يعطيكم حتى لي فاكتور ديليكتريسيتي ديالو او لا ديال الغاز او لا ديال لو ولا تليفون فيكس اللي كيكونوا مكتوبين في سميتو، او لا كيعطيكم الكوبي ديال لا باي دو لوكاسيون، يعني انه هو راه كاري في هذيك الدار اللي نتوما ساكنين فيها معاه. فوالا كنتمنى نكون واضحه معكم. الحاجه البيس دابا سالينا من جوستيفيكاتيف دو دوميسيل، ندوزو البيس الاخرى اللي هي واحد الفوتو، اون فوتو ديدونتيتي ريسونت. دايوغ راه هي خصها تكون داخله لواحد لي نورم، يعني كنصحكم ديروها في لاباري فوتوماتون اللي كتكون بزاف لي ستاسيون مترو اولا في لي سونتر كوبي. هذه كتدخلوا كتعطيكم لي فوتو ديالكم. فوالا ندوزو البيس اللي من بعدها اللي هي لا كارت دو سيجور ايتوديون او لا فيزا دو لون سيجور فالون تيتر سيجور اللي كتكون معاها لوفي. هادو يعني تيتر سيجور ديالكم تو كور، هادي خص ضروري اون كور دو فاليديتي، ضروري تكون باقا فاليد. من بعد كتعطيو عاوتاني ان ديبلوم ديال ماستر ديالكم او موا ايكيفالون او ماستر délivré par un établissement d'enseignement supérieur. يعني كتعطيو الدبلوم ديالكم، او لا الا كنتو باقيين ما خديتوش لو دبلوم ديالكم ممكن انكم تعطيوهم لاتيستاسيون دو ريوسيت. الا باقي ما كانوش عندكم لاتيستاسيون دو ريوسيت ممكن تعطيوهم لي رولفي دو نوت indiquant la réussite aux examens، يعني soit diplôme soit l'attestation de réussite soit le relevé de notes. d'ailleurs هما ملي كيصيفطوا لكم لاتيستاسيون دو ريوسيت كيكونوا لاصقين معاها كيكونوا معاها لي رولفي دو نوت. بور مون كا انايا درت غير لاتيستاسيون دو ريوسيت زايد لي رولفي دو نوت. الدبلوم كان باقي ما عنديش صراحه، باقي ما عنديش دابا. شنو تاني؟ لا ديرنيير شوز اللي غادي نقول لكم هي
لا ماشي la dernière chose mais l'avant-dernière chose il y a tout justificatif d'un projet de création d'entreprise dans un domaine correspondant à votre formation يعني هاد لا بي اس هادي خاصكم الا كنتو مثلا باغيين تبدلوها باش ديروا اون كرياسيون دونتربريز خاصكم تجيبوا ليهم هذاك لي جوستيفيكاتيف ديال هذاك لو بروجي ا كونديسيون يكون ان بروجي اللي هو تابع لا فورماسيون ديالكم دو باز يعني ماشي قاري حاجه وبغيتي دير ان بروجي في حاجه اخرى لا علاقه ليها مع لا فورماسيون ديالك voilà la dernière chose اللي هي واحد لا lettre suivie affranchie à 500 grammes هادي en cas de renvoi de dossier pour incomplétude هاد لا lettre de suivi انا غادي نصورها لكم هي انا باقا عندي انا هي هادي بهاد الشكل الوغ فين غتلقاو هاد لا lettre suivi tout simplement غتمشيو لا بوست وغادي تاخدوها من تما غتقول لهم عطيني lettre suivi ديال 500 غرام غادي يعطيها لك فوالا راه هي هادي علاش كيطلبوها منكم حيت الا كنتو عاطينهم لو دوسيي ديالكم وما كاملش ما فيهش كاع هاد لي بيس هادو كيرجعوه لكم كوم كوا راه انكومبلي كيرجعوه لكم في هاد لا ليتر سويفي سينو ملي كتكونوا صيفطوا ليهم لو دوسيي ديالكم كومبلي وكلشي كيعاودوا يرجعوها لكم المهم كيرجعوها لكم هكا كيعطيوها لكم في مع الغاسيبيسي كيرجعوها لكم يعني ما كتبقاش عندهم كيف ما انا يعني رسلت ليهم لو دوسي ديالي وكلشي وفي الاخر عطاوني هادي حيت كان لو دوسي ديالي كومبلي الوغ كيفاش دفعوا لهاد لا بيس كاينين دي بريفكتور في دي فيل اللي خص ضروري تاخد ان رونديفو وتمشي ديبوزي لو دوسي ديالك سور بلاص وكاينين دي فيل اللي اولا دايوغ دي بلوتو دي بريفكتور اللي كيطلبوا انكم ترسلوا لهم لو دوسيي بار كوريي ريكوموندي فوالا بالنسبه لمدينه ليل في ليل كيقولوا لكم صيفطوها لينا بار كوريي ريكوموندي يعني كتجمع هاد لي بيس ديال كاملين الفورمولير و طاطا هادوك كاملين اللي ذكرتهم كديروهم في انفلوب واحد اخر يعني هاد لا ليتر سويفي حتى هي كتكون مع هادوك لي بيس كلشي كتجمعوه في انفلوب كديروا فيه لادريس ديالكم وكتصيفطوه اون ريكوموندي لا بريفكتور ديال كترسلوا ليهم هاد لو دوسيي ديالكم من صراحه هما كيتريتيوه اون جينيرال في 15 جوغ انا 15 جوغ كانوا جاوبوني ملي كيصيفطوا لكم ايميل فيه ان رونديفو واحد الدات ديال واحد الرونديفو كيقول لك جي نهار فلاني تاخذ لا بي اس ديالك فوالا لو جور ديال رونديفو خاصك تمشي معاك لي زوريجينو ديال هاد لي بيس كاملين اللي قلت و كيعطيوكم الريسيبيسي سور بلاص يعني لا بي اس في الاول كيعطيوها لكم سو فورم دان ريسيبيسي après après 3 mois oui après 3 mois كنتفكر انايا après 3 mois كيجيكم ان autre mail اللي فيه زعما ماشي ميل كيجيكم بلوتو تكستو يعني في الاس ام اس كيقول لكم جو تاخذوا لا كارت يعني في الاول كيعطيكم ان ريسيبيسي ومن بعد كيعطيكم اون كارت المهم ريسيبيسي وكارت راهم بحال فوالا هادشي اللي كاين وي لو جور اللي كيقول لكم جيو تاخذوا هذاك الريسيبيسي كيقول لكم ضروري خاصكم تخلصوا واحد التامبر هذاك التامبر داير ب 75 اورو وكتخلصوه غير ممكن تخلصوه غير اونلاين المهم راه ديجا حطيت اللين ديال لي تامبر فيسكو اونلاين حطيتو جو بونس في لا فيديو ديال برولونغاسيون دو تيتر سيجور تما راه تلقاوه في لا باغ دانفو فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للا بيس ومهم كان انا راه درت على كلشي بلي ديتاي لا ليتر سويفي وريتها لكم ديجا فوالا هادشي اللي كاين كنتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ما تنساوش دعموني بابوني
ولايك، وتخليو لي كومونتير الا ما كانت شي حاجه باينه ليكم، او الا بغيتو تسولوا على شي حاجه كيف ما كانت، او لا ميم اون بروبوزيسيون ديال شي سوجي ديال فيديو. خليوه لي في لي كومونتير، راه كنقراهم، كنجاوب على كل شيء. الا شي حوايج اللي ما كنتش متاكده منهم، ما كنبغيش نقول شي حاجه متاكداش منها، راه هادوك بيان سور راه ما غاديش نجاوب عليهم، ما نخليكم ان بتي كور. فوالا، نخليكم في امان الله، والله يسهل عليكم. بسلام عليكم.